السلام عليكم زينات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم بفيديو جديد كما عودتكم دائما. كما راكم تشوفوا اليوم درت معكم روتين هكا في الدار، نقيت معكم الحالة وكاع، درت معكم الحشا وكاع. تما كملوا الفيديو حتى التالي، واللي اول مرة راهم يشوفوا في القناة حبوباتي ما تنساوش تخلوا لي like واشتراك في القناة هكا باش يوصلكم كامل الجديد. واللي ماهمش abonnés معايا في الانستغرام نقول لكم مرحبا بكم، راكم مراتين راني نشارك معكم اليوميات تاوعي. كوكي inspiration، يعني نفس الاسم تاع اليوتيوب. voilà البنات، هنايا كيما راكم تشوفوا بديتها لكم بال ménage صباح ربي. المهم هنايا شوفوا كانت الحالة مغبره بزاف وكانت تصب النو، même déjà هذا الروتين راه عنده سيمانه، و même دركا راه عندنا البرد، ما تامنوش عقلكم واحد البرد والنو راهي تصب، surtout البارح في الليل دارت حاله تبرلو شغل دخلت كاع هاي تودع. المهم قولوا لي est-ce que نتوما تاني ولا غير حنا في وهران؟ المهم والغبره بلا ما نهضروا البنات، الغبرة دائما كاينه. هنايا البنات نقيت الباب تاع la chambre كيما راكم تشوفوا، تاع الصاله تاني، parce que في العيد ما نقيتهمش وكان فيهم les traces وكاع، ايا مسحتهم كاع نقيتهم حكيتهم غاية. هنا حكيت الحيط تاعي تاني هذا، ونقيت هنايا هاد الطاقة، شوفوا كيفاش رجعوا الله يبارك. ومن بعد كي رحت للبيبان هنايا تاني تاع البالكون كاع كما راكم تشوفوا ضربتهم برغوه هكا خفيف ظريف، حاجة خفيفة، ومن بعد كينا مسحتهم. وهنايا البنات بعد ما كملت كانوا باقيين شوية ماعين تاع القهوة كما راكم تشوفوا غسلتهم. شوفوا البنات مين داك عجوزتي تغسلهم، وكي ما تكونش غسلتهم يعني ما نكون انا ندير والو ولا نروح نغسلهم. voilà البنات كيما راكم تشوفوا هنايا غسلت الماعين تاوعي. قولوا لي نتوما est-ce que تخدموا مع عجايزكم ولا ما تخدموش؟ اللي متزوجين والمخطوبات bien sûr يشوفوا ويدوا من عندكم تاني افكار و des idées. بالنسبة للبنات اللي ساكنين مع في دار العجوز، وكاين اللي ساكنين وحدهم هذوك غير معنيين. المهم بنات و surtout كاين اللي عجايزهم كبار bien sûr ما يخلوهم يديروا والو كاع، بصح كي تكون عجوزتك صغيرة وكاع باينة باللي زعما تقسموا الخدمة مع بعض، واذا كان عندك حماتات وكاع فهمتوا، تما على حساب كل وحده وكيفاش. اللي ساكنة مع عجوزتها وعندها حماتاتها وتكون عجوزتها صغيرة وكاع باينة بلي تخدم معاها، بصح كي تكون مرا كبيرة وكاع يتينا فوق الستينات وكاع يعني الله يحسن العون يكونوا كبار وكاع فهمتوا. المهم هنا كيما راكم تشوفوا وريت لكم هاد الكيكه اختي خدمتها الله يبارك، ايا ديتها معايا كيما راكم تشوفوا وصلتها لها في الطريق. شوفوا خدمتها بزاف بزاف شابه. اللي بغات تخدم من وهران ولا تخلي لي contact نعطيها ال contact تاعها. المهم بنات هذه هي. هنايا كانت الحالة شوفوا كاع مضبه، هاد الايامات كاع déjà راهم يعني كاع مقلوبين كيما راكم تشوفوا، الضباب النو البرد، surtout البرد كلشي ولا البرد، البرد راه بزاف هاد الايامات. كنا مصيفين عاودنا شتينا كاع من دارا وجديد. المهم بنات هذه هي معليش. شوفوا هنايا كنت في الطريق وكاع، ايا صورت لكم شوية هكا. واليوم كان في خاطري طعام بنات ما تامنوش عقلكم، تقول كنت نتوحم، قلت والله غير نديره، ما كانش عندي خضرة في الفطور درته في الحشا. شوفوا البنات هنايا كان في خاطري الطعام، ما درناش الفطور، هي تحمست قلت لهم والو نديره في العشاء راه قاصح. هنا شمختها غاية وخليته ينشف، شوفوا راه على الحبة، دوك نحله كاع نعاود نوري لكم. شوفوا هنايا c'est bon كاع حليته، شوفوا راه شباب. صاي هنا غادي نديره يفور التفويره الاولى، راني دايرة الماء يحمى وكاع. شوفوا عجوزتي جبنا قطة، شوفوا راهي قاعدة. شوفوا هنا حماية قلت له جيب لنا فخذ تاع دجاج. bon نقيته، هيا قلت له جيب لنا فخذ، جاب لنا 4، ما باليش علاش جاب 4، يتوحم على الدجاج وقيله. المهم هذا غادي ندسه الغدوه ندير به كاش حاجة، وهذا غادي نديره في الطعام. شوفوا هنايا هاد الطوماطيس كي شابه cerise، غادي bon ندير هادي. bon هنايا كاع راني دايرة تاع الطعام، déjà كنت مديسيدي البارح عليه. غندير حبه كروطه، غندير كوكوطه صغيرة. يا خوتي راني نتوحم. C'est bon، voilà، غادي نغسلهم نقيهم مع البطاطا وكاع ونعاود نولي لكم. شوفوا هنايا خضرة بعد ما نقيتها كما راكم تشوفوا، عندي غادي ندير غير نص حبه طوماطيس بزاف parce que غادي ندير طوماطيس تاع القوطي ثاني. درت جوج حبات بطاطا، حبه تاع كروطه. دوك من بعد نقسمها، تبقى لي البطاطا وال courgette واللفت، من بعد كي نطيبهم وحدهم. انا درت غير نص حبه تاع طوماطيس. شوفوا هنايا الطعام c'est bon راه يفور، غادي نقلعه وباش نعاود له تفرد زوجه. شوفوا انا طبيعتي عجوزتي كيما هكا تحطها في باسينه ودير له واحد 3 كيسان غراف تاع ماء، بصح انا لا، انا كيما هكا ونقيس عليه ما دافي كيما راه في الكسكاس، نخليه يقطر ومن بعد كي يقطر غاية نحله ونخليه ينشف. قولوا لي نتوما كي ديروا، est-ce que ديروا الطريقة تاع عجوزتي ولا الطريقة تاعي؟ شوفوا الطعام تاعي بعد ما شمخته كراه شباب. احم احم، يعني نشكر في روحي. دركا نمسحو ال potager، غسلت كاع المواعين، خليت الحالة نقية، ويبقى لي النهار bon راهي عاد 6:30. خلي الرغوه تاعي. شوفوا الحالة كي راهي شيرات، الحالة كاع راهي مغيمه، البرد راه بزاف. يقولوا لي عليه هذا في الانستغرام، على هذا ال poteau، هذا الخيط تاع ال poteau راه بعيد. شوفوا وين راه، وانا وين راني داري. كي نصوركم ال chambre تاعي يبان لكم غير حدايا، بصح هو راه بعيد. ايوا هذه هي. وهنايا البنات كما راكم تشوفوا الطعام تاعي راه وجد، شهيتكم في الجنة. هنا نسيت ما درتلاش الحمص من الفوق، mais معليش. المهم هذا هو الطعام تاعي، ان شاء الله يكون عجبكم. وهنايا البنات في الليل جبت la robe تاعي ودوشت. شوفوا شاركت معكم les produits كما راكم تشوفوا تاع baby powder، هذه بو بارفي تاني بزاف شابه، وهذه تاني البنات كامل ننصحكم بها تاع المناطق الحساسة. شوفوا بزاف بزاف شابه وتطلق ريحه مليحة وبزاف تحسوا هكا ريحه النقا فيها. المهم كما راكم تشوفوا جبت هاد ال chouchou تاعي، ليسيت شعري شيشواريته ايا وطلقته. وهذه هي البنات، ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاعي تاع نهار اليوم. وما تنساوش حبوباتي تخلوا لي راكم في التعليقات، وما تنساوش تدعموني بالاشتراك و like هكا باش يطلع la vidéo. وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. bye.